ذكرت مصادر صحفية ألمانية أن الجهات الدائنة الدولية لليونان ستطالب أثينا بإجراء 150 إصلاحا جديدا على أنظمتها المالية وسوق العمل من أجل مواجهة أزمة الديون ومكافحة الركود الاقتصادي. قالت المصادر إن اليونان ستمنح مهلة عامين إضافيين من أجل تنفيذ تلك الإصلاحات، مشيرة إلى أن الحكومة اليونانية قد أنجزت نحو 60% من الإصلاحات التي طالبت بها الجهات الدائنة، في حين تناقش الحكومة نحو 20% من سائر الإصلاحات. يشار إلى أن أثينا تسعى للحصول على الدفعة الثانية من برنامج الإنقاذ خلال الشهر المقبل من أجل تفادي الإفلاس.